السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غنشوفو كيفاش نسولديو لي كونت فورنيسور و لو كونت كليون في لابونك، يعني اون كا ديال ريغلومون. إلا خلصنا فورنيسور شنو غنديرو، وإلا كليون خلصنا شنو غنديرو، يعني إلا تخلصنا وإلا خلصنا. بالنسبة لنا كنا شفنا تريتمون جورنو دو سيزي، غنشوفو إلا ندوز واحد لاشا هنا وكاينة واحد الفونت. بالنسبة لهاد لاشا ديال جونفي مثلا، ها هي فيها سيما بوا فورنيسور تيتسنى 600 درهم. مثلا سيما بوا خلصنا في شهر 3، يعني ريغلومون ديال هاد لا فاكتور في لو موا 3. لا فاكتور دارت في لو موا جونفي و تريغلات في لو موا مارس. إذا غنمشي تريغلات باغ شاك، غنمشي لابونك ديال موا مارس، ندير كول بعدا تعطيني، نمشي لابونك ديال موا مارس. فوالا لابونك لا دات دو ريغلومون، يعني لا دات اللي عندي في الغولفي بونكير ديالي اللي تخلص فيها هاد الفونت اللي هو ب 600 درهم. هاد لاشا اللي شريناه ب 600 درهم، تخلصات مثلا في لو 3. غندير لو 3 ماشي نيميرو دو كونت. هنا شوف هذا نيميرو دو كونت جينيرال، هذا نيميرو دو كونت تيير. ديما تنشد لاباج ديالي وانا بحال ليكسيل تناجستي لاباج ديالي كيف ما بغيت. وهذا باش بقات عندي تبان عندي كامله. قلنا لو موا 3 لا لو 3 مارس تخلصات هاد لا فاكتور ديال سيما بوا اللي المونطون ديالها 600 درهم. نمشي للكونت هنا في لابونك كما كنتو باقي عقلتو فاش درنا الكرياسيون ديال هاد الجورنال ديال لابونك ربطناه بالكونت ديال البنك. يعني انا وصل الكونت ديال البنك شنو تنخدم ودرنا ليه كونتر بارتي، يعني تعطيه لو برومي بارتي تعطيني لا كونتر بارتي ديالها. غنعطيه فورنيسور كونت ثاني غيعطيني بنك، اي كونت نعطيه فهو الدوزيام كونت لا كونتر بارتي تعطي ليا بنك سوا في الديبي ولا في كريدي كيما غتشوفوا. مثلا سيما بوا الكونت ديالو 44 11 3 الاصفار 1 طابيلاسيون. فوالا تكتبت سيما بوا. هنا لي بالي اش ندير ار او جي، يعني ريغلومون فاكتور نيميرو، تندير ديك النيميرو ديال سيما بوا مثلا 123 فاكتور سيما بوا، يعني لو فورنيسور سيما بوا. طابيلاسيون غنمشي للديبي، مادام فورنيسور كان في كريدي في جورنال ديال لاشا، اذا في الجورنال ديال لا بنك غيولي في الديبي باش يتصولدا. خلصناه غندير 600 المونطو اللي كاين 600 اونطري. شو درت اونطري عطاني الكونت ديال البنك بوحدو مكتوب. غنمشي للطابيلاسيون غيعطيني حتى المونطون هنا. فوالا اونطري. اذا انا تنعطيه الكونت ديال الفورنيسور غيعطيني هو الكونت ديال لا بنك بلا كونتر بارت. نعطيه الكونت ديال الكليون يعطيني الكونت ديال لا بنك لا كونتر بارتي. عطيتو الديبي يعطيني بنك كريدي، عطيتو الكونت ديال الكريدي يعطيني بنك في الديبي. نعاودوها سيبريميو هادي ونعاودوها، فوالا ونعاودوها بطريقه اسرع شويه. اذا ندير مثلا لو موا 3 طابيلاسيون ندير 44 11 401 غيدير الديبي غندير 600 اونطري غيعطيني لا بنك كنمشي طابيلاسيون اونطري. فوالا تمشي بهاد السرعه هادي. تنولي انا نعطيه غير كونت ديال الديبي يعطيني هو لا بنك في كريدي، نعطيه الكونت ديال الكريدي يعطيني هو لا بنك في الديبي. تتسمى المساله لا كونتر بارتي اللي كنت درتها انا في اون كاد كرياسيون ديال هاد الجورنال هذا. فاش كنت نكري جورنال ديال لا بنك درت انه غيكون كونتر بارتي وغيكون عنده لا رياليزاسيون، يعني علاقه مع الكونت ديال البنك، ريلاسيون او كونت بنك، يعني جورنال دو بنك افيك ان ريلاسيون او كونت بنك. نفس هذه بالنسبه لاشا. عندي واحد الفونت نمشي نشوف الفونت اللي كاين ديجا كنت دوزت. بالنسبه لهاد الفونت اللي كاين في الموا ماي شنو فيها؟ الفونت الكليون كيا اللي هو المونطون ديالو 240. هاد الكليون كليا خلصني اون اسبيس، خلصني في نفس لا دات في لو 4 اون اسبيس. غنمشي دابا البنك ديالها نمشي للجورنال ديال لاكيس لو موا ماي، الجورنال ديال لاكيس ديال لو موا ماي. فوالا حيت اسبيس تخلصات ديك النهار تكون لو 4. غندير لو 4 طابيلاسيون غندير نيميرو دو كونت 34 21 3 اصفار 1. نفس الطريقه غير هنا الكليون كان في الديبي غيولي في كريدي. طابيلاسيون كتبات كيا طبعا. هنا غندير هنا غندير فاكتور نيميرو ونكتب النيميرو ديالها مثلا اللي كان فيها، غندير كيا
طابيلاسيون يروح للديبي لا خصو يكون في الكريدي، حيت هو ديجا في الفونت كان في الديبي، في الجورنال ديال الفونت درنا فونت تي في فاكتوري في الكريدي ودرنا الكليون في الديبي. دابا غنسولديه الكليون يخلص لي الغومبورسمون ديال لاج ولا الاونكيسمون. غندير شحال 240 غندير اونطري. فاش غندير اونطري غيتكتب لي السطر الاخر فيه لاكيس. فوالا ربطتو بلاكيس. انا عطيتو كليون كريدي غيعطيني لاكيس ديبي، غنمشي للطابيلاسيون وغتكتب لي هنا المونطو بوحدو. فوالا غندير اونطري بهاد الشكل. اذا نقدر نحيدهم هما، نعاود نحيد ونديرها طابق بزربة عاوتاني باش تشوفوها كيفاش نخدموها. اذا غتكون عندي لو 4 طابيلاسيون ندير هنا 34 21 3 اصفار 1 طابيلاسيون كريدي 240 اونطري. فوالا اونطري بهذا الشكل. اذا هنا لاكيس ولا بونك تنسولديو فيهم لي كونت كليون والكونت فورنيسور على حساب لا دات دو ريغلومون. اذا لا فاكتور تناخدو لا دات دو فاكتور تندوزو فيه الجورنال، تندوزوها في الجورنال ديال الفورنيس، الجورنال ديال لاشا وديال الفونت، ولا دات دو ريغلومون على حساب الجورنال ديال لا بونك ولا لاكيس. الا تريغلات باغ شيك سي جورنال دو بونك، تريغلات اون اسبيس سي جورنال ديال لاكيس. وهذه هي الموفمون دو سولداج بالنسبه للكليون والفورنيسور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.